المهني Oui, تفضل تفضل. الخاص بالترقيه الالية لجميع شبه الطبيين على مستوى ولاية سيدي بلعباس. الحاجة اللي فرحنا بها اليوم c'était les retrouvailles. كاين des gens اللي ما شفتهمش انا في 30 سنة، ما شاء الله تبارك الله. ونتمنوا باذن السميع العليم يكون هذا اليوم، هذا الامتحان يوم تاريخي بالنسبة يوم تاريخي للشبه بالنسبة الطبيين. لجميع السلك الشبه الطبي. ونتمنى باش الناس، لاخاطش en 2014 كان كاين هذا l'examen، ولكن بعض الناس اللي فقدناهم وتوفوا في الكوفيد نترحموا عليهم ونجعل نطلبوا رب العالمين باش يكون هذه اللحمة تاع شبه الطبيين تكون دائما في الطليعة، وشكرا. شكرا. On va faire une tournée هنايا. السلام عليكم. زعما malgré حنا كنا contre هاد الترقية الاليه، mais الحاجة الشابة في هذه من تلاقينا مع احبابنا وصحابنا. كاين وحدين كيما وحدين ما تلاقيناهمش من 10 سنين ولا ما تلاقيناش حنا وياهم. Ça fait plaisir من تلاقيناهم وشفنا احبابنا وشفنا ناس وهذه. بارك الله فيكم. ميرسي. السلام عليكم. فيما يخص الترقية الآلية، يعني هذه فيما يخص الناس اللي ما شفتوهمش في 20 سنة ولا 15 سنة ولا، يعني هذا سموه les retrouvailles. واش تقول لنا كلمة؟ يا خويا، c'est un plaisir non seulement تلاقينا و progression carrière ثاني اللي très importante تاع الخدامه. وكيما قلت انت، c'est les retrouvailles هادو يجي tous les 4 ans، tous les 5 ans، donc c'est pour cela فرحنا كي تلاقينا les amis تاعنا، les collègues اللي كانوا يقروا معنا، وان شاء الله نتلاقوا غير في الافراح باذن الله. بارك الله فيك. يعطيك الصحه، merci beaucoup. كاين اللي اشخاص معكم في 20 سنة ما شفتوهمش او 15 سنه، يعني هيا تفضلوا، كلمة صغيره. سبب مليحة بعدا، عرفتنا اصحابنا والاصدقاء اللي كنا ما شفناهمش من زمان. شفناهم وحنا رانا على باب التقاعد، نخلوها حاجة زينه. داروا لنا هذه الترقيه، احنا بغينا ترقيه اليه directement، ما بغيناهاش زعما كما تسموها كتابيه كما التعليم هكا. من جات هكا كتابيه هكا نفوتوا كما غاشي كباقي الناس الاخرين. تاع كوفيد. واه، تفضلوا. هي les collègues اللي عاود شفناهم، ça fait bien longtemps ما شفناهمش. كما هذه la journée تاع l'examen ورتنا كاع الناس ما شفناهمش longtemps، شفناهم اليوم. مرحبا بهم. C'est plaisir. بارك الله فيكم. السلام عليكم. لا، فيما يخص فوتوها غاية. الحمد لله. يعني والناس اللي ما شفتوهمش من زمان الحق هي كانت مناسبة باش نشوفوا الاحبة والاصدقاء ما شفناهمش في 20 les سنه. retrouvailles. ايوا. بارك الله فيكم. ونتمنوا التقاعد ان شاء الله. بارك الله فيكم، للتقاعد. السلام عليكم. انتهت من العملية، ساعدكم. كملت العملية تاعك يا كيف فوتها؟ Très bien كاع. هيا الناس اللي ما شفتهمش من زمان. Pardon؟ الناس اللي ما شفتهمش من زمان، شنو تقول عليهم؟ الناس اللي ما تلاقيتوش من زمان. يا خويا، c'était l'occasion باش نشوفوا كاع الجميع ان شاء الله. يعني. كاع الاحباب. بارك الله فيك. Y compris انت. يعطيك الصحة. السلام عليكم. فيما يخص الترقية، كيف فوتها والناس اللي ما شفتهمش من زمان، الناس اللي ما تلاقيتش بهم، يعني هذه مفاجأة اللي بالنسبة ما شفتهاش. أيوة. لقيتها. مرحبا بك. يعطيك الصحة، شكرا. كيف فوتوها؟ Le sujet تاعكم مليح، c'est abordable. Sujet très important. والناس هذه اللي ما شفتيهمش من 30 سنة أو 20 سنة. حاجة تفرح. بارك الله فيكم. السلام عليكم. الامتحان كيف فات خويا؟ فات bien، فات مليح الحمد لله، فات في احسن الظروف. الحمد لله. والناس هذو اللي ما شفتهمش اللي صدفة، يعني في 20 سنة ولا 15، الناس اللي ما تلاقيتش بهم، يعني هذه اليوم الامتحان جمع الاحبه، رانا في كاين اللي في 10، كاين اللي 15 ما تلاقيناهمش، جمع الاحبه. بارك الله فيك. السلام عليكم. كي راكم؟ فيما يخص كيف فوت الامتحانات؟ تمام، الحمد لله على كل حال. والناس هذو اللي ما شفتوهمش من زمان، يعني كانت صدفة وتلاقيتوا. هذا الشيء زعما يطمئن. اول حاجة ان التقينا الناس ما عشناهمش مده 25 عام. يعني هذا كانت كان مفاجاة لكم. حافز، وكان الشيء اللي قد خلانا باش نتلاقوا بعضياتنا لاول مرة. وهذه شحال ما شفناش بعضنا بعض. ثاني كان الامتحان في متناول الجميع الحمد لله، كان الاستقبال والانضباط في هذا الامتحان، ونشكر السلطات. الحمد لله. بارك الله فيكم. السلام عليكم. فوت الامتحانات، فوت الامتحان، فوت الامتحان. كيف فوت الامتحان؟ Très très bien. والناس هذو اللي ما شفتوهمش، اللي تلاقيتوا بهم من زمان وتلاقيتوا بهم اليوم. طويله، مده طويله، اكثر. كاين اللي ما شفتوهمش من زمان وكاين اللي سنة ما تلاقيناش، وهذه كانت فرصة سعيدة ومباركه الحمد لله، بعد 25 سنة وين تلاقينا. بارك الله فيك. الله يبارك فيك. يعطيكم الصحة. السلام عليكم. 15 سنة ولا 20 سنة ولا حاجة كبيرة والله. وفيما يخص الترقية والامتحانات. الناس كانوا des jeunes، تلاقينا بهم راهم كبار دروك، الله يبارك، الحمد لله. يعني ça va، c'était bien passé. بارك الله فيكم. السلام عليكم. كيف فوت يا اخويا الامتحانات؟ ما شاء الله، كنا غاية bien، très bien كاع، استقبال زاهر ما شاء الله، غايه، تلاقينا بالاحباب les anciens، الله العظيم ما شاء الله، نتمنى إن شاء يعني الله. كانت مفاجأة لكم هذه؟ مفاجاة ساره من وزارة الصحه، شكرا على كل حال. شكرا خويا، تفضل. هذه مفاجأة اليوم، كيف فوتوا هذا الامتحان اليوم؟ والناس هذه اللي ما شفتهمش من زمان. تلاقينا بهم اليوم محبة خير، الشباب تاع بكري خير. 22 اعضاء، 22 اللي داروا الثوره. Les anciens. 22 واحد اللي داروا الثوره، هذو هما اللي داروا الثوره.